بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين كفروا به فلعنة الله على الكافرين كفروا به فلعنة الله على الكافرين بئس ما اشتروا به أنفسهم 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 أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن يكفروا بما أنزل الله بغيا ينزل الله من فضله ينزل الله من فضله ينزل الله من فضله ينزل الله من فضله